السلام عليكم ورحمة الله، مرحبا بكم معنا في هذا الفيديو الجديد من لا سيري ديال انيسياسيون مايكروسوفت اكسل. في هذا الفيديو غادي نشوفوا شنو هما لي ماكرو. بالنسبة لي ماكرو هو واحد لونسومبل ديال لي انستركسيون اللي كيبقاو كيتعاودوا بزاف، واليوم نبقاو كل مرة نديروهم مانيالمون، اونغيستريهم في واحد تحت واحد السمية، ونبقاو نعيطوا لهم كاملين في مرة واحدة باش تسهل لنا الخدمة. او كان عندنا شي فاي اللي فيها بزاف لي فورميل وبزاف لي انستركسيون. كيفاش كتخدم مع ماكرو؟ نديرو بعدا اكزومبل بلا ماكرو ونشوفو نكومباريو اكزومبل بماكرو باش نشوفو الفرق. بحال مثلا عندنا واحد الطابلو ديال لي كوموند فيه بري كونتيتي، وفي الاخر كيحسب لنا لا سوم ديال لي طوطو. كيفاش غادي نخدموه؟ هنا غادي نديرو البرودوي ديال جوج ديال لي سيلول، بري فوا كونتيتي، نغليسيو لا فورمول، ابخي نديرو سوم ديال هاد لابلاج. نهار ديتو بال هنا درنا شي تقريبا 6 ولا 7 لي انستركسيون، نقدروا اوتوماتيزيون بواحد الطريقه اللي احسن. هذه هي الخدمه ديال لا ماكرو. باش نكريو ماكرو كنجيو ضروري بعدا تكون عندنا هاد لونغلي ديال ديفلوبور كتبان، باغ ديفو ما كتكونش كتبان. باش نبينها كنجي لفيشيي اوبسيون بيرسوناليزي لو روبان، كتجي هنا لديفلوبور كتكون ديكوشي، كندير لها كوشي اوكي، كتبان عندي اللي هي هادي. هنا كيف ما كتشوفوا عندنا لا بارتي اللي كتعني لي ماكرو. كنبدا ندير نكري لا ماكرو ديالي. كدير انغوجيستري اون ماكرو، كتسميها مثلا كالكولي، دير لها اوكي. هنا ندير لي زانستركسيون ديالي، هنا ندير برودوي ديال جوج ديال لي سيلول. اي ايطاب درتها كي اونغيستريها كي سوفغارديها، حتى كندير اغيتي لونغيسترمون تما كيحبس لونغيسترمون ديال لا ماكرو كامل. دونك هادي باقا en cours d'enregistrement. Ça fait là qui enregistre. هنا نجليسي لا فورمول ديالي، هنا كندير لا سوم ديال هادشي اللي الفوق. هنا ساليت لا ماكرو ديالي، كندير اغيتي انغيستري. دابا سوفغارد لا ماكرو ديالي، نشوفها واش خدامه. سيليكسيوني هاد لي سيلول كاملين، ندير ماكرو. هنا كندير ملي كندير هاد لوبسيون ماكرو كيطلع ليا كاع لي ماكرو اللي ديجا كرييت. ندير اكزيكوتي، هنا كتشوفوا جينيرا ليا كاع هادوك لي زانستركسيون اللي كنت كندير قبيله مانيالمون. هذه طريقه من الطرق اللي نقدروا نعيطوا بها الماكرو. كاينه طريقه اخرى هي اللي هو مع بوطون. ندير واحد البوطون انسيري بوطون، نرسمو البوطون هنايا مثلا اللي هنا كيقول لي شنو لا ماكرو اللي بغيتي تليي معاها. انا ديجا عندي كالكولي، ليتو مع كالكولي نسميه كالكولي. هنا اون فوا كنوريك البوطون كيجينيري ليا الكود ولا كيجينيري ليا لي زانستركسيون ديالي. هنا نمحي باش يبان لينا كيف ما كتشوفوا معايا داكشي خدام مزيان. نكري واحد لا ماكرو اخرى اللي كتفيدي ليا لي شون، كتفيدي هاد لي شون اللي عندي في هاد لي سيلول. كيفاش غادي نديرو؟ اونغيستري اون ماكرو من جديد، نسميها فيدي مثلا اوكي، سيليكسيوني نمحي، نكليسي هادشي اللي عندي في الفورميل اللي في لا سيلول الاولى. arrêter l'enregistrement. هنا باش نجرب ندير كالكولي باش نعمر لي شون ديالي. ماكرو فيدي اكزيكوتي، كتشوفوا معايا اكزيكوتي ليا لا ماكرو مزيان. نكريو واحد البوطون اخر نسميوه فيدي مثلا، ليوه مع لا ماكرو ديال فيدي. فيدي نديرو لا ماكرو كالكولي فيدي. الامور حتى هنا مزيان. هنا واحد الفيشي كي سيبورتي لي ماكرو، ماشي هو فيشي اكسل عادي، يعني خصك تسجلو بالاكستنسيون صحيحه، سينو غادي يضيعوا عليك هذوك لي ماكرو كاملين. نبغي نسجل الفيشي فيه ماكرو، كندير فيشي انريجستري باركورير، فين نشوف البلاصه اللي تحطو فيها، مثلا في البيرو نسميه دبل اكس. هنا الا درت فيشي عادي اكسل كيطلع لي واحد الميساج داير كيقول لي ولا اليرت كيقول لي هذا الفيشي اللي بغيتي تونغيستري كيسيبورتي لي ماكرو، واش بغيتي تكمل في سوفغارد بلا ماكرو. كيف ما كتشوفوا انغيستري وي
Pour continuer à enregistrer en tant que classeur sans macro, cliquez sur oui. Là, oui, غيطيروا ليا كاع دوك les macros اللي enregistrés déjà. فانا باغيهم يبقاو دونك ما غتسجلوش بحال هكا. خاصني نمشي نختار هاد l'extension اللي هي classeur Excel prenant en charge les macros. اوكي enregistré دابا عندي الفيشي ديالي بلي ماكرو ديالو. هذا بالنسبه للونجسترمون ديال لي ماكرو. بالنسبه لي ماكرو كيفاش كي دير لهم اكسل انتربريتاسيون. شاك ايتاب كي سوفغارديها في واحد كود نكريي بالفي بي ا. من بعد نشوفوا كيفاش كنكرييو بداك الكود مانيوالمون في شي فيديو اخر، ونشوف هاد لي ماكرو اللي سجلنا دابا كيفاش كيقراهم. هنا الا بغينا نشوفوا الكود في بي ا كنكليكيو على هاد فيزيوال بازيك كيطلع لنا الكود ديالنا. هنا كنشوفوا كيفاش كيتعامل معاه، بحال مثلا هذاك الماكرو ديال كالكولي كيسيليكسيوني سي 2 كيدير لا فورميل ديالو، كيسيليكسيوني ثاني سي 2 كيغليسي لي فورميل اكسيتيرا اكسيتيرا. هادو لي انستركسيون كامل اللي كنديرو كيسجلهم هنايا. بالنسبه للفيدي حتى هي لا ميم شوز، هما لي انستركسيون اللي كيدير. نتمنى يكون عجبكم هاد لا فيديو، تكونوا استفدتوا منه. الى عجبكم ما تنساوش ديروا جيم، بارطاجيو باش يوصل لاكبر عدد الناس. اللي عنده شي كاستيون خليها في لي كومونتير. ميرسي بوكو، سي يو.